يتكلمون بكلام الزوراء ما ينافس، الزوراء بهذا المستوى فريق يجي غلبه، هذا الزوراء. شفت اليوم شلون رد بالملعب؟ هذا الزوراء. رسالتنا على اي واحد يحكي على الزوراء، هاي ردينا عليه بالملعب، احنا ما نرد، نرد بس بالملعب.